السلام عليكم، كيف بقيتو بخير مزيان؟ التتمه ديال حداش بقينا الحصه اللي فاتت. دابا عندي نيتي زوجيه الداله. زوجيه الداله يعني الا شفتو الدرس اللي صيفط لكم، يعني الداله واش زوجيه ولا فرديه. باش تكون داله زوجيه ولا فرديه ضروري عندي واحد جوج ديال الشروط. نيتي تذكير الدرس. الا كان الشرط الاول اكس كتنتمي للدال اف ناقص اكس كتنتمي للدال اف، وخصني نحسب اف ديال ناقص اكس، وخصني نشوف واش هي اف ديال اكس ولا هي ناقص اف ديال اكس. ضروري الشرط الاول خصو يتحقق، اكس كتنتمي للدال اف وناقص اكس خصها تكون حتى هي كتنتمي للدال اف. عاد خصني نحسب الشرط الثاني اف ديال ناقص اكس، نشوفها واش اف د اكس ولا ناقص اف ديال اكس. الا كانت هي اف ديال اكس راه اف داله زوجيه، هادي اف غتكون داله زوجيه. الا تحققت اف اكس كتساوي ناقص اف اكس، مع ضروري الشرط هذا الاول كتكون اف داله فرديه. انا نيت التمرين اللي عندي هنا قال لي هاد الداله اف داله زوجيه، ماشي قال لي دروس زوجيه الداله، غير واش داله زوجيه. عطاني اف د اكس هي قيمه مطلقه اكس ناقص واحد على اكس كار. جواب الحاله الاولى قلنا عندي هنا هي اف ديال اكس كتساوي القيمه المطلقه ديال اكس ناقص واحد على اكس كار. اول حاجه باش تكون داله بعدا زوجيه ولا فرديه خصني ندير اف، مجموعه ديال التعريف هادي ما كدير حتى شي مشكل. بقات لي واحد على اكس كاري، خصني المقام يكون كيخالف الصفر، دونك ندير اف هي اكس كتنتمي لار بحيث اكس كاري كتخالف الصفر. انا كنقلب ديما على اكس، دونك اكس كتخالف الصفر، يعني غندخل الجذر اكس كتنتمي لار و اكس كتخالف الصفر، كتعني بان الدد اف هي ار مجمع. الشرط الاول راه متحقق، اي عنصر كاين في ار مجمع، اي عنصر كاين في ار مجمع ناقص اكس تا هو الا ضربتو في الناقص غنلقاه كذلك في ار مجمع. هذا الشرط الاول راه متحقق. خصني نحسب اف ديال ناقص اكس. اف ديال ناقص اكس فيما نلقى اكس نعوضها بناقص اكس، هي القيمه المطلقه ديال ناقص اكس زائد ناقص ما عندي واحد على ناقص اكس لكل اس 2. واضح؟ فيما نلقى اكس نعوضها بناقص اكس، وهاد اكس هادي اللي تحت نعوضها هي بناقص اكس. القيمه المطلقه د ناقص اكس هي القيمه المطلقه د اكس راهم متساويين، وناقص اكس لكل اس 2 هي اكس اس 2. وغتلاحظ بان هذه هي اف ديال اكس. اكس كتنتمي للدد اف ناقص اكس كتنتمي للدد اف، اف ناقص اكس كتساوي لاف اكس، اذا اف داله زوجيه. دابا نمشي للمثال الثاني. عطاني بي اف ديال اكس هي اكس اس 3 زائد واحد، دد اف هي ار. هنا علاش؟ لان هذه داله حدوديه، كل داله حدوديه فهي معرفه على ار. اكس كتنتمي للدد اف يعني اكس كتنتمي لار، ناقص اكس هو راه كينتمي للار، اي عنصر في ار الناقص ديالو حتى هو كاين. غنحسب اف ديال ناقص اكس، اف ديال ناقص اكس هي ناقص اكس لكل اس 3 نعوض اكس بالناقص زائد واحد. الاس فردي غتبقى لي ناقص اكس اس 3 زائد واحد. انا السؤال هنا قال لي غير هل الداله اف زوجيه، ماشي ادرس زوجيه الداله، هل اف داله زوجيه. هذه كتخالف اف د اكس، اذا اف ليست بداله زوجيه.
سي عطاني اف اكس كتساوي جوج اكس ملي تكون اكس بين صفر و 4 و اف اكس هي ناقص جوج اكس ملي تكون اكس صغر من صفر. ديال اف هنا هي اتحاد هاد المجالين، الاعداد اللي صغر من الصفر هما مولا انفيني زيرو لان هادو خلاص حدوديات، اتحاد من صفر حتى للربعة، الصفر خارجة والصفر داخلة في الاتحاد كتدخل هي مولا انفيني حتى للربعة. هادي هي ديال اف. دابا واش اي عنصر هنا الناقص ديالو كاين هنايا تيلا كمثال من اجل هي مثلا ناقص 5 كتنتمي لديال اف و الا ضربت في الناقص لان خصني اكس كتنتمي لديال اف خصني ناقص يعني 5 واش كتنتمي لديال اف كذلك ما كتنتميش لديال اف. اذا اف ليست دالة زوجية. مزيان. عندي التتمة ديال التمرين، ماشي تتمة التمرين، تمرين واحد اخر. عطاني اف دالة زوجية التميم المنحنى سي اف. دالة زوجية الا شفتي عندك تما واحد التعريف كتكون دالة اف دالة زوجية الا كان محور الاراتب هو محور تماثل. دابا انا قال لي هادي راه دالة زوجية دونك ماذا الصوت التتمة ديال التمرين، التتمة ديال الدرس قال لك اف دالة زوجية التميم منحنى سي اف. انا الدالة كتكون زوجية الا شفتي عندكم في التعريف تما الا كان محور الاراتب هو محور تماثل. واضحة هادي. وكنا المنحنى هذا معرف من الواحد حتى بلوس انفيني، هذا محور تماثل يعني المماثل ديال هذا المجال واحد بلوس انفيني هي مولا انفيني ناقص واحد. مزيان. والصور غيبقاو نفسهم هناياتي، يعني الواحد صورتها هي صفر تناقص واحد تبقى صورتها هي صفر. وإلا لاحظتوا في الشكل مزيان عندي جوج الصورة ديالها هي تقريبا ناقص جوج فاصلة 5 دونك تناقص جوج غتبقى الصورة ديالها هي ناقص جوج فاصلة 5 والثلاثة الصورة ديالها هي ناقص 3 يعني ناقص 3 حتى هي غتبقى الصورة ديالها هي ناقص 3. وغندير دابا المماثل ديال هادي. مزيان. الا شفتوا نايتي المنحنى كيقطع لي محور الافاصيل فهاد 4.5 يعني غيقطع لي محور الافاصيل هنا في ناقص 4.5 يعني غيمر من هناياتي. وهذا هو المماثل ديال هذا الشكل هذا عندي هناياتي. مزيان. هذا مثال ثاني عطاني السد اف قال لك اف داله عدديه منحناها كما يلي. هل اف داله زوجيه اف ليست بداله زوجيه علاش؟ لان محور الاراتب ليس بمحور تماثل للسد اف. عندي المنحنى ما متماثلش بالنسبه لهذا المحور الاراتب دونك هذه ليست بداله زوجيه. تمرين واحد اخر قال لي هنا الاف داله فرديه نفس الشيء. خصني داك الشرط الاول ديال مجموعه التعريف ضروري ومؤكد، يعني هذا ما خصنيش شي واحد ينساه. مجموعه التعريف ضروريه. عندي الحاله واحد الجواب ها اف ديال اكس هي 1 على اكس اس 3
شنو هي ديد اف عندي هنا؟ هي اكس كتنتمي للان بحيث اكس اس 3 خصها تكون كتخالف الصفر، كتعني بان اكس كتخالف الصفر، يعني ان ديد اف هي ار اطوال. نفس الشيء اللي قلنا قبيله، اكس كتنتمي للمجموعه التعريف، يعني اي عنصر في ار اطوال، ار اطوال هي ار مع الصفر، اي عنصر في هذا المجال هذا الا ضربت في الناقص كيبقى في نفس المجال. يعني ار اطوال اي عنصر في ار اطوال في هذه المجموعه هذه، الناقص هو راه كينتمي لار اطوال. غنحسب اف ديال ناقص اكس، غنعوض اكس بالناقص هي 1 على ناقص اكس الكل اس 3، اللي هي 1 على ناقص اكس اس 3، لان الناقص الاس عندي فردي كتخرج لي الناقص. هاد الناقص نقدر لا نطلعها فيما بغيت، نهبط نديرها نياتي. دونك هي ناقص اف ديال اكس. الا كان الشرط الاول محقق و اف ديال ناقص اكس كتساوي ناقص اف اكس، اذا اف داله فرديه. عندي بي عطاني اف ديال اكس هي اكس اس 3 زائد 1. دال اف هنايا هي ار، علاش؟ لان هذه داله حدوديه. الشرط الاول راه محقق، اكس كتنتمي للار، اي عنصر في ار الناقص ديالو حتى هو مازال في ار كذلك. غنحسب اف ديال ناقص اكس، فيما نلقى اكس نعوضها بالناقص، هي ناقص اكس الكل اس 3 زائد 1، اللي هي ناقص اكس اس 3 زائد 1، اللي هي ناقص نعمل، لان انا قال لي داله فرديه، نعمل بالناقص غتبقى لي اكس اس 3 ناقص 1. هادشي اللي داخل القوس واش هو اف د اكس، لان قلنا حنا خصني تكون ناقص اف د اكس، عملت بالناقص اكس اس 3 ناقص 1 راه ماشي هي اف د اكس، لان اف د اكس راه فيها اكس اس 3 زائد 1. دونك هادي كتخالف ناقص اف ديال اكس، اذا اف ليست بداله فرديه. غنمشي للسي دابا، عطاني اف ديال اكس، هادي داله مجزأة كتسمى ناقص جوج اكس زائد 1، اكس كاينه بين الصفر والجوج، وناقص جوج اكس ناقص 1، اكس بين ناقص جوج والصفر. شنو هي ديد اف؟ هي هذا المجال هذا اتحاد هذا المجال، اكس بين ناقص جوج صفر هو المجال ناقص جوج صفر، والصفر خارج لان ناتي قطعا. اتحاد اكس كتنتمي لصفر جوج، يعني المجال صفر جوج، ناقص جوج صفر اتحاد صفر جوج هو المجال ناقص جوج جوج. دابا هنا اي عنصر كينتمي لهاد ناقص جوج جوج، اي عنصر هنا الا ضربته في الناقص غنلقاه كذلك كينتمي لناقص جوج جوج. ونحسب اف ديال ناقص اكس، غنحسب في الاولى ها هي اف واحد، نسمي هادي داله واحد هادي داله جوج. اف واحد ديال ناقص اكس هي ناقص جوج، ونعوض هاد اكس بناقص زائد 1 اللي هي جوج اكس زائد 1. الا عملت بالناقص غتعطيني جوج اكس بالناقص، نعمل بالناقص ناقص 1، هذه هي ناقص اف جوج. يعني هي تحققت لي انا هذه الاولى. غنمشي للثانيه، اف جوج ديال ناقص اكس، نعوض هي ناقص جوج ناقص اكس ناقص 1، اللي هي جوج اكس ناقص 1، نعمل بالناقص غتعطيني ناقص جوج اكس زائد 1، وهذه هي اف واحد، دونك هي ناقص اف واحد ديال اكس. وبالتالي اف ديال ناقص اكس راه هي ناقص اف ديال اكس، اذا اف كي دايره داله فرديه. واضح؟ نتمنى ان هادشي يكون مزيان.
دابا تمرين واحد اخر قال لي نعتبر اف د اكس كتساوي اكس كاري ناقص 4 اكس ناقص 1 ودروس رتبة اف على كل من المجالين جوج بلس انفيني وموان لانفيني جوج واعطي جدول التغيرات. انا ملي كنبغي نشوف في الرتبه راه عندك عندي في الدرس تما راه خصني نحسب هاد التذكير هنا خصني نحسب واحد المعدل ديال التغير تي اللي هو اف ديال ا ناقص اف ديال بي على ا ناقص بي ونشوف هادي واش هادي موجبه ولا سالبه ولا كتساوي الصفر. الا كانت موجبه اف تزايديه وهنا اف ثابته هنا اف تناقصيه. يعني انا باش نشوف الرتبه ديال اف هنا ضروري خصني نحسب معدل التغير. مزيان معدل التغير تقول له لكل ا و ب من لكل ا و ب من ا شرط هنا خصني ا و ب يكونوا مختلفين ا و ب في هذا المجال ا هما مختلفين. نحسب تي اللي هي اف ديال ا ناقص اف ديال بي على ا ناقص بي. اف ديال ا فيما تلقى اكس تعوضها بأ غتعطيك هي ا أس 2 ناقص 4 ا زائد ناقص 1 ناقص ونعوض بي غتعطيني هي ب أس 2 ناقص 4 ب ناقص 1 على ا ناقص ب كتساوي هي ا أس 2 ناقص 4 ا ناقص 1 ناقص ب أس 2 زائد 4 ب زائد 1 على ا ناقص ب. هنا يصير راه لكم ديما فيما كنكون كنحسب هذا معدل التغير داك الثابتات هاد ناقص 1 مع الناقص اللي نتا راه غتختزل ديما كيمشيو لي هاد الاعداد هادو. وكنحاول نرتب انا هادو اللي عندهم نفس الاس يكونوا حدا اختها. يعني ا كاري ناقص ب كاري ناقص 4 ا زائد 4 ب على ا ناقص ب. البرانسيب عندي هنايا هو انني خصني نختزل ب ا ناقص ب. باش نختزل ب ا ناقص ب هذه هنا متطابقه هامه هي ا ناقص ب عامل ا زائد ب نعمل هنا بناقص 4 غتعطيني هي ا ناقص ب على ا ناقص ب. غنعمل دابا ب ا ناقص ب شنو غتعطيني غتبقى لي ا زائد ب عملت ا ناقص ب تبقى لي ناقص 4 على ا ناقص ب. وعندي هنايا اختزال ا ناقص ب غتبقى تي هي ا زائد ب ناقص 4. مزيان بعد ما لقيت دابا تي نشوف في المجال يعني نأطر. عندي ا كتنتمي لجوج بلس انفيني و ب كذلك كتنتمي لنفس المجال. ا كتنتمي لجوج بلس انفيني كتعني بان ا اكبر قطعا من جوج و ب حتى هي اكبر قطعا من جوج. نشوف انا تي فيها ا زائد ب نجمع هادو غتبقى اكبر من جوج زائد جوج اللي هي 4. ا زائد ب خصني نقسم منها 4 ا زائد ب ناقص 4 ها اكبر من الصفر. اذا اف داله تناقصيه قطعا على المجال اللي خدامنا فيه جوج بلس انفيني. نمشي دابا للمجال الثاني.
أ كتنتمي للمجال موال انفيني جوج، و بي كتنتمي للموال انفيني جوج كذلك. هذه كتعني بأن أ أصغر من أو تساوي جوج، و بي حتى هي أصغر من أو تساوي جوج، وغنجمع أ زائد بي أصغر من أو تساوي جوج زائد جوج اللي هي 4 نقص 4 أ زائد بي ناقص 4 غتكون أصغر من أو تساوي صفر. وهذه هي التي إلا كانت التي سالبة كتعني بأن اف تناقصية قطعا على موال انفيني جوج. اعطي جدول التغيرات. جدول التغيرات انطلاقا من هذا الشيء هذا اللي عندي، انطلاقا من هذا الشيء اللي عندي هنا، ها موال انفيني بلس انفيني جوج اكس دالة اف. اف تناقصية قطعا على جوج بلس انفيني، و اف سمحولي هنا لقيت أ زائد بي ناقص 4 أكبر من الصفر، يعني أن اف راها تزايدية قطعا. تزايدية قطعا. و أ زائد بي ناقص 4 سالبة، يعني أن اف تناقصية قطعا. هذا هو جدول التغيرات. نعتبر تمرين واحد آخر. نعتبر اف اكس كتساوي جوج اكس ناقص واحد على اكس زائد جوج. عطاني أدرس رتبات اف. باش ندرس الرتبة خصني نعرف مجموعة التعريف. ديال اف هنا اكس كتنتمي للار بحيث اكس زائد جوج كتخالف الصفر، يعني اكس كتخالف ناقص جوج، يعني أنا ديال اف هي ار كاملة ما عدا ناقص جوج. باش نحسب الرتبة كيما المثال هذا اللي سبق، راه خصني نحدد معدل التغير لكل أ و ب من ار ما عدا ناقص جوج أ و ب مختلفين. غنحدد التي اللي هي اف ديال أ ناقص اف ديال ب على أ ناقص ب. اف ديال أ اف ديال اكس فيما نلقى اكس نعوضها ب أ هي جوج أ ناقص واحد على أ زائد جوج ناقص اف ديال ب هي جوج ب ناقص واحد على ب زائد جوج على أ ناقص ب. مزيان. اف ديال دابا هادي اف د أ قلنا فيما نلقى اكس نعوضها ب أ، و اف ديال ب فيما نلقى اكس نعوضها ب. نوحد المقام لهادو، هي أ زائد جوج عامل ب زائد جوج، غتعطيني هادي في هادي هي جوج أ ناقص واحد عامل ب زائد جوج ناقص جوج ب ناقص واحد عامل أ زائد جوج. الله يرضي عليكم هنايا في التبسيط ملي كتكون عندي أ على ب على سي راه هي أ على ب في واحد على سي اللي هي أ على ب سي. هادي راه عندنا هنايا خصكم تكونوا ضابطين لي هادي. هادي اللي الفوق هي أ وهادي اللي لتحت هي ب وهادي سي، دونك هي أ على ب في سي، يعني هادي في هادي هي أ ناقص ب عامل أ زائد جوج عامل ب زائد جوج. هنا بقى لي نشر جوج أ ب زائد 4 أ
ناقص ب ناقص جوج. جوج ب في ا هي جوج ا بي مع الناقص هي ناقص جوج ا بي. جوج ب في جوج هي 4 بي مع الناقص هي ناقص 4 بي. ناقص واحد في ا هي ناقص ا مع الناقص هي زائد ا. ناقص واحد في جوج هي ناقص جوج مع الناقص هي زائد جوج. إلا بقيتو عاقلين المثال اللي سبق قلنا التوابيت كيمشيو ها ناقص جوج مع زائد جوج. المقام بقى فيه ا ناقص ب عامل ا زائد جوج عامل ب زائد جوج. معدل التغير فوقاش كنسالي إلا ساليت الاختزال ا ناقص ب، يعني اون فوا اختزل مزيان. جوج ا بي مع ناقص جوج ا بي مشات. 4 ا زائد ا هي 5 ا. ناقص ب ناقص 4 ب هي ناقص 5 ب. نعمل الفوق بالخمسة غتعطيني ا ناقص ب. ا ناقص ب عامل ا زائد جوج عامل ب زائد جوج. هنا عندي اختزال وغتبقى لي انا تلقي دابا هنا ديال 5 على ا زائد جوج عامل ب زائد جوج. هادي هي باش نشوف انا الرتابه خصني نشوف الاشاره ديال هادي ديال معدل التغير. الخمسه كي داير موجب بقى لي نشوف الاشاره ا زائد جوج والاشاره ديال ب زائد جوج وندير جداء ديالهم. مجموعه التعريف ا ما عدا ناقص جوج ا ما عدا ناقص جوج. ها المجال ها مولا فيني ها بليس انفيني غنحيد الناقص جوج. غنخدم دابا في هذا المجال ونخدم عاوتاني في هذا المجال. ا كتنتمي لمولا فيني ناقص جوج و ب كتنتمي لمولا فيني ناقص جوج. هادي كتعني بان ا اصغر من ناقص جوج و ب اصغر من ناقص جوج. يعني ان ا زائد جوج غيكون اصغر من ناقص جوج زائد جوج هي صفر، و ب زائد جوج اصغر من ناقص جوج زائد جوج هي صفر. هاد ا زائد جوج صغر من الصفر يعني راها سالبه، و ب زائد جوج حتى هي صغر من الصفر كتعني بانها سالبه. سالب في سالب موجب، والخمسه على شي حاجه موجبه كتعني بان تي موجبه، وبالتالي اف تزايديه قطعا على هذا المجال اللي خدامين حنايتي فيه مولا فيني ناقص جوج. نمشي للمجال الثاني يعني ناقص جوج بليس انفيني. ا كتنتمي ناقص جوج بليس انفيني، و ب كتنتمي ناقص جوج بليس انفيني. ا اكبر من ناقص جوج و ب اكبر من ناقص جوج. غنشوف نفس الشيء اشاره ا زائد جوج و ب زائد جوج. ا الا زدتها جوج غتولي كبر من ناقص جوج زائد جوج هي صفر، و ب زائد جوج اكبر من ناقص جوج زائد جوج اللي هي صفر. هذا موجب وهذا موجب، جداء موجبين، موجب في موجب موجب. خمسه على شي حاجه موجبه يعني انا تي موجبه، اذا تي موجبه، وبالتالي اف حتى هي تزايديه قطعا على ناقص جوج بلس انفيني. إلا بغيت جدول التغيرات إلا بغينا جدول التغيرات مولا فيني بلس انفيني ناقص جوج ما كايناش لنا المجموعه التعريفيه ار ما عدا ناقص جوج. ناقص جوج ما داخلاش هنا اكس اف. دونك الداله كي دايره تزايديه قطعا على هذا المجال وتزايديه قطعا على هذا المجال.